نتمنى تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا لا فيديو. مرحبا بكم معايا فيديو جديد مع وصفه جديده. اليوم ان شاء الله نحضر معكم قراشل كيجيو بلديين غزالين ساهلين في التحضير اقتصاديين، يعني كيتحضروا داغي. نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم لانهم فعلا كيستحقوا التجربه. ما غاديش نطول عليكم بزاف، غادي نخليكم مع المقادير وكذلك طريقه التحضير ديالهم. المقادير ديال هاد القريشلات غادي نحتاجو 500 غرام ديال الدقيق الابيض، نصف كيلو. غنحتاج له واحد ساشي ديال خميره الحلويات، عندي معلقه كبيره ديال الزبده. غادي نحتاج بياض البيض في العجين، والاصفر نحتفظ به باش نزين في الاخير. هنا عندي معلقه ونص كبير معلقه كبيره ونص ديال النافع. عندي 3 المعالق ديال الزنجلان والكميه اختياريه. عندي معلقه ديال الخميره فوريه. عندي نصف كاس ديال السكر. عندي نصف كاس ديال الزيت ونصف كاس ديال الحليب. بالنسبه لنا هنا وضعت نصف الكميه، اللي بغى يضرب الكميه فغيضرب يدير كيلو ديال الدقيق في كاس ديال السكر في كاس ديال الزيت. ونخلي لكم المقادير مكتوبه في صندوق الوصف الا بغيتوا الكميه اكبر. ندوزو على بركه الله لطريقه التحضير. اول حاجه غادي ندير ديك نصف كاس ديال الحليب يسخن. من بعد ما كيسخن داك الحليب غادي نوضع فيه معلقه كبيره ديال الزبده تذوب. صافي ونخليه جانبا. وغادي نبداو على بركه الله. اول حاجه غادي نوضع داك الدقيق، انا هنا راه مغربل 500 غرام. غادي نوضع قبيصه ديال الملحه، قليل من الملح. وغادي نوضع الخميره ديال الحلويات ديال الخميره الفوريه، غادي نوضعها بعيده على الملحه. غادي نوضع السكر سنيده. غادي نوضع الزنجلان، النافع، زيت نباتيه. وهنا غادي نوضع ونفرق الصفر على الابيض. الاصفر غادي نحتفظ به نزين به، والبياض غادي نوضعو في العجين. وغادي نوضع واحد الكيس ديال الخميره ديال الحلويات. صافي وغادي نبدا نجمع في العجين. غادي نجمع بهذا الحليب اللي مع الزبده، وغنكمل بالماء اللي هو دافي. صافي غادي نبدا نضيف هذا الحليب شويه بشويه وانا كنجمع في العجين. وغادي نبدا نضيف في الماء اللي دافي حتى كنجمع العجين، والعجينه تكون خفيفه. صافي العجينه ديال القراشل كتكون خفيفه، عجين اللي هو خفيف. صافي من بعد ما كتعجن لنا العجين، دابا غادي نغطي عليها وغادي نخليها حتى كتخمر مزيان وكيتضاعف الحجم ديالها، ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما كتختمر لنا العجين كيتضاعف الحجم ديالها، غادي نستعن بالزيت. غادي ندير حتى سطح العمل فين غادي نخدم.
عندكم العجينه كتكون خفيفه، داكشي علاش غنستعملوا بالزيت. وغادي نحاولوا نخرجوا منها. صافي غادي نستعمل صافي وغادي نشكلوا العجين كويرات. الحجم اللي بغيتو. على هذا الشكل هذا، وغادي نشكل فيهم كويرات وغادي نحطهم في اللاطه. شكلتهم كاملين، غادي ندوز باش نبسطهم لانه مازالين غادي يخمروا وغيتضاعف الحجم ديالهم، ومن غيدخلوا الفرن كذلك راه كيتنفخوا. فهنا غادي نحاول نبسطهم ندرسهم صافي، وغادي نتسنى عليهم يخمروا المره الثانيه ونتلاقاو ان شاء الله. من بعد ما كيتضاعف الحجم ديالهم، عندي صفر البيضه اللي احتفظنا به قبيله، نضيف له القليل من الحليب، غادي نضيف له قهوه سريعه الذوبان. هو باش غادي ندهن الوجه ديالهم. والتزيين كيبقى اختياري، تزينوهم بزنجلان ولا بلوز ايفيلي ولا كاوكاو ايفيلي، كيبقى اختياري. انا هنا غادي نجي نديرهم بالزنجلان. وحاولوا تدهنوهم غير بشويه باش ما كتهبطوش داك الاختمار اللي اختمروه. غادي ندخلهم للفران اللي مسخن. بالنسبه لي انا نطيبهم في الفرن ديال الغاز عافيه مسخن، وغادي نقص منه العافيه وغادي ندخلهم حتى كيتنفخوا كيطيبوا من التحت. نهبطهم يتحمروا من الوجه ديالهم. الا عندكم فرن كهربائي كتسخنوا على 180 190 درجه، تدخلوهم حتى كيطيبوا من التحت وتحمروهم من الفوق، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيف كيجيو. الفيديو ديالنا كتكون وصلت للنهايه ديالها. القريشلات اللي حضرنا هما هادو كيجيو على هذا الشكل، كيجيو محمرين غزالين. ما عرفتش علاش في الكاميرا كيبانوا محمرين بزاف بحال اللي محروقين، وهما راه ما محمرين شي بزاف. فوالا كيف كيجيو رطبين فشين غزالين. نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم لانهم فعلا كيستحقوا التجربه. ما تنسايش الا عجبتك الفيديو تخلي ليا لايك وشي كومونتير زوين. ولا كنتي اول مره كتشاهدي القناه ديالي بالصدفه فمرحبا بك. ضغط على الزر الاحمر وكذلك فعلي الجرس باش يوصلك ان شاء الله جديد الفيديوهات الجايه ان شاء الله. ما نطولش عليكم بزاف، نقول لكم نتلاقاو في فيديو جديد مع وصفه جديده ان شاء الله. تهلاو لي فراسكم، مع السلامه.